الله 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 الله، ريحه القطران الشيرات. السلام الزينات، السلام الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صباح الخير امي، كي راكي دايرة؟ لاباس الحمد لله. واش راكم بناتي؟ واش راكم صحاباتي؟ بخير؟ كي راكم لاباس؟ اليوم حبيباتي نشارك معكم وصفة صيفية بامتياز. راه جاي الصيف وراه جاي ثاني البحر والعطلة الصيفية. فرحوا ولادكم. كنا حطينا معكم فيديو من قبل نتاع الكوشة نتاع العرب واللي خدمنا فيها هذا الخبيزات هذو اللي جاو خفاف هايلين بالبزاف. ان شاء الله يعني تشوفوا الفيديو، دوك نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. وهنايا غادي نديروا ثاني هاد الساندويتشات بالعجينه اللي غادي نخدمها معكم دروك، اللي جاو روعه في الروعة. شوفوا هذوك الخبيزات كيفاش جاو مثقبين وجاو هايلين، والساندويتشات جاو بنان بنان بالبزاف، والبنه تاعهم في القعدة تاع الحوش اللي ترد الروح. هذه الوصفة دارت حاله في مواقع التواصل الاجتماعي، وانا غادي نجربها معكم ونعطي لكم الطريقة الصحيحة باش تنجح لكم الوصفة. نبداو في المقادير. بنات فيها شوفوا عندي 400 غرام نتاع الفرينة، هذا الكاس نعبرو. هنا عندي ملعقة خميره الحبيبات ماشي الفورية. عندي هنايا ملعقة كبيرة نتاع السكر، وملعقه صغيرة نتاع الملح، 3 ملاعق نتاع الزيت. الله يبارك. يبارك فيك امي. غادي نبداو في الوصفة. هنا حبيبتي الماء اللي نسينا ما قلناهش امي، على ما تفكرينيش. يا حي حي، لا ما فكرتينيش انت. على ما تفكرينيش، قولي انت تفكري. شوفوا البنات 400 غرام، 1 2 400 غرام ما يعادل 3 كؤوس البنات. صغيرة الخميره، ملعقة. نزيدو هاد نتاع السكر معمره مليح، هنا سكر، السكر دائما باش تصفر هذيك. نزيدو البنات 3 ملاعق نتاع الزيت. هذه الملعقه نتاع الملح نديروها هكا في الحواشيه البنات. ماء دافئ، ماشي دافي بزاف، يكون دافي تقريبا الى الصيف البنات. ديروا من الحنفية directement، ما ديروش من ها هو الكاس. دوك نشوفوا الا نكملوه ولا لا. ندير غير نص تاع الكاس ونشوف باللي غير بشوية. ايوا بسم الله. هنا حبيبتي نخلطوا المكونات هكا بيدنا مليح مليح، ونلموا العجينة بالماء. بدينا فرغنا الكاس الاول، كملنا الكاس الاول، ونبداو نفرغوا الكاس الثاني ونشوفوا شحال نديروا الكمية. هنا حبيبتي درنا تقريبا ربع كاس من الكاس الثاني، هذه هي الكمية اللي درناها. وهنايا تجينا العجينة تتلصق في اليد وما تجيناش ناشفة بزاف. هنا حبيبتي نكملوا نلموها مليح ونتحصلوا على هذه العجينة. تبداو تدلكوها بهذه الطريقة هذه، فرغوا جنكم فيها مليح مليح، نحوا فيها الطاقة السلبية كامل، فرغوها في العجينة هكا امي. يا مالا نجي. الا عندكم ال pétrin ديروها في ال pétrin، انا غادي نديرها في ال pétrin شيرات ونعاود نرجع لكم. هنا امي كملنا، واش راح نديرو؟ شوية تاع الفرينة. دوكا شوفوا البنات، شوفوا هذه العجينة اللي تتحصلوا عليها، تتحصلوا على عجينه ملساء وتلصق شوية في اليد. نحطوا شوية فرينه على سطح العمل ونشكلوها كره حجم كبير. من بعد نبداو نقسموها الى قطع صغيرة، واللي تحب توزن وزنوها. انا ننصحكم هنايا وزنوها اقل من 90 غرام، انا راني درت هنايا 95 ولا 94، نتوما وزنوها اقل تقريبا 80 غرام باش يجوكم حبات شوية صغيورين وما يجوكمش طوال بزاف، وتقدروا انكم تحشوهم بسهولة. بركة البركة امي، يدك فيها البركة. نهار كي طبخينا نشبعوا. بعد اللي كملناهم كامل دوك نبداو نخدموا فيها بهذه الطريقة هذه هكا، نديرهم بهذا الشكل هذا. نكملوا كامل الكمية حبيباتي ونعاودوا نرجعوا لكم. هنا حبيباتي كما راكم تشوفوا كملناهم. نغطوهم ونخلوهم يرتاحوا حتى يتضاعف الحجم تاعهم. هنا بعد اللي خمروا شوية نرشوا شوية فرينه على سطح العمل ونبداو نخدموهم بهذه الطريقة هذه. نجيبوا البنات من الوسط ونبداو نمشوا ال rouleau تاعنا باش تجينا الحبة كيما الباكيت. نرقوهم والسمك تاعهم يكون اقل من سنتيم. بشوية برك، لانه هنايا كما راكم تشوفوا انا رققتهم ودرتهم السمك تاعهم تقريبا نصف سنتيم، يعني حتى نصف سنتيم مليحة، ولكن كي يطيبوا لكم البنات وتبداو تحشوا فيهم ويبداو يتحلوا لكم على الحواشي. يعني انا راني نجرب في الوصفة ليكم ونشوف واش هما الاخطاء باش نتوما ما تقعوش فيهم. نزيد نحط الثانية شيرات، نكملوا كامل الكمية ونعاودوا نرجعوا لكم. حبيباتي كملناهم، درك نبداو في الاولى اللي خدمناها ونطيبوها. نديروا الطاوه تاعنا تسخن مليح مليح البنات، ومن بعد نديروها على المتوسط هكا، نحطوها هكا ونزيدوا الثانية. خلوهمش حتى يبداو يديروا لكم في هذوك البوليطات، قلبوهم وبالكم يتثقبوا، الا يتثقبوا ما يتنفخوا لكمش، وخلوهم حتى يبداو يتنفخوا وحدهم. انا حبيبتي كي تقلبوهم تبدا تتنفخ بهذه الطريقة هذه، ولا ما تنفخت لكمش البنات بداو عاونوها، شوفوا منين راه يخرج الهواء هذاك نتاع الحبة، وغلقوه بهذه الطريقة هذه حتى كامل تتنفخ الحبة وتولي لكم كي البالونة كيما هكا البنات. والنصيحة اللي نعطيها لكم انكم ما تخلوش الخبزة تاعكم طيب بزاف. يعني انا حبيبتي كملنا الحبات نتاعنا، نحمروهم تحميره خفيفة بهذه الطريقة هذه وما نخلوهمش يتكرمشوا لنا البنات. انا كملنا نحوهم هنا البنات، كملنا طيبناهم، شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله هايلين. كملت طيبتهم كي كنتي انتيا تصلي، كنتي تصلي دروك امي. قولي البنات هكا باش يولوهم مثلا يصلوا. نصلي الضحى ياك، الضحى اللي يبغي 4 ركعات ولا 6 ولا كيما بغيتي. هذا المقص البنات راني دايرته الكوزينة، ما تقولوليش بلي تاع الخياطة. والو. ايوا شوفوا البنات كيفاش يخرجوا ما شاء الله. شوف خليهم من الداخل، خليهم حتى يبردوا مليح كيما حنا رانا درنا بزاف امي، ما نديروهمش كامل هكا. الله يبارك. بطبوطات طوال هكا كيما راكم تشوفوا يجوكم فارغين من الداخل. ها هادو البنات تقدروا توجدوهم للعيد ان شاء الله. ان شاء الله كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم حيين ان شاء الله يا رب العالمين. تخلوهم حتى يبردوا مليح مليح، ومن بعد ديروهم في les sachets de congélation وديروهم في ال congélateur وتنحوهم كي تبغوا تستعملوهم. هنا حبيباتي غادي نقلعوا السلطة باش نديروا في les sandwichs وشوفوا القعدة اللي وجدناها. باك ان شاء الله نروحوا نفطروا ان شاء الله. بسم الله. نخلي هذيك للزريعه، هذه صح، هذيك نخليها للزريعه. هنا الطماطم تاع امي كما راكم تشوفوا الله يبارك ان شاء الله. سلطة فريشكا البنات، فريشكا فريشكا الله يبارك، والبنه تاعها ما نقولكمش ما شاء الله. الله يعطيك الصحة امي. يسلمك. ونزيدو هذاك الجانتي باش يخلي الطماطم. نروحوا امي دوك للدار باش نغسلوها ونوجدوا صوالحنا هكا امي ان شاء الله. هاي شوف ان شاء الله ما شاء الله. جا عطيني شوية تاع كرافس ندير في la viande hachée خاطرش ما عنديش المعدنوس. كاين هيا صاي بغيتي ديريها شوية تاع الكرافس. اخي معليش. هيا البنات رانا رايحين دروك باش نكملوا الوصفة. الزريعه دار الزريعه هنا كرافس. كي دخلت حنوناتي قليت البطاطا وجدتها. نطيبوا la viande hachée، 2 معالق تاع الزيت. شريت البنات ب 30,000 تاع la viande hachée. انا حنا ناكلو ال frais، ما نبغيش انايا ال congelé الصراحة، وانتوما ديروا واش عندكم هكا امي. يقدروا يديروا ب blanc de poulet. ها ايوا تقدروا ديروا بابيض الدجاج. هنايا شوية تاع المعدنوس، نزيدو شوية تاع البصله البنات قليله برك، شوية تاع الكرافس البنات. بغيت الكرافس ما نخليهاش في قلبك. هاي وين شوية تاع الكرافس مليح للوصفه. ما درت لكمش المقادير البنات، راني خدمت directement. انا la viande hachée ما نحبهاش طيب بزاف، نحبها تكون هكا هكاك بماها باش تجي بنينه وتجي هايلة. هنا الملح والبنات، هيك شوية فلفل اسود، شوية تاع القرفه البنات، حاجة قليله برك. هاي صح. شوية تاع الملح ثاني، رشه تاع الملح. وجدت الفرماج، هاتي تشوفي جاب الفرماج. شاف هنايا حبيبتي ندير هاد الحبة تاع الفرماج اللي ندوبها مع كامل. هذا شاف. هذا الشيف كيري، Vache qui rit. تخلوه يذوب البنات ونعاود نرجع لكم. حبيباتي، كيما راكم تشوفوا تجينا la viande hachée ما تجيناش ناشفه، تجينا مشمخه البنات. هكا انا نحبها، بنينه. هنا نطفوا عليها هكا امي. هذا هو الخبز اللي خدمناه، راكم تشوفوا، وهذا تاع المطلوع اللي خدمناه في الحوش. ها وين شوفوا كيفاش جا مثقب من الداخل، ما شاء الله. هنايا واش راح ندير؟ راح نبدا بالفرماج. شوف البنات، نبداو نعمروهم. واش تحبوا تعمروهم، ماشي شرط تعمروهم كيما راني ندير انايا. كيما راكم تشوفوا نحطوا sauce algérienne، نزيدوا شوية نتاع الهريسه اللي يحبوا الهريسه، شوية تاع la mayonnaise. انا حبيباتي نديرو la viande hachée اللي كنت طيبتها معكم، نحطو هنايا les frites. السلطة اللي جبناها من الحوش، نحطهم هكا على 3 تاع الكاشير البنات، تبغوا ديروه تبغوا ما ديروش. وصلوا حتى لتحت parce que الساندويتش راه طويل. ونتحصلوا على الساندويتش البنين والشباب ثاني البنات. هنايا الخبزات اللي خدمتهم مع ال fromage، المايونيز، الكاتشوب الا بغيتو، الهريسه، على حسب اللي تحبوا. تقدروا ديروا بال thon، بالمرقاز، ب les boulettes تاع ال viande hachée، ب les boulettes تاع ال poulet، كيما تبغوا عمروهم، ولا بالتشكشوكه البنات، غير بالتشكشوكه ولا خضرة تكونوا مطيبينها مليح مليح مع شوية تاع الدجاج، تجي ثاني بنينه بالبزاف. هنا حبيباتي عمرنا هذه، ولا ثاني تقدروا ديروا هذاك ال fromage carré البنات وتحموها في la paneuse. شوفوا البنات، شوفوا، وهذه اللي تسخف، غادي نقسمها قدامكم. شوفوا الخبز كيفاش راه مثقوب، خفيف خفيف ريشه. نقسمو الثانية. شوفوا البنات الجمال، شوفي الجمال ما شاء الله. نتوما تفنوا. دوك نستفو كامل في ال plat اللي غادي نقدمو فيه ونعاودو نرجعو لكم الشيرات. هنا امي. نعم. رانا في الحوش. والشيرات بسم الله الرحمن، خلعتني. هنا حبيبتي رانا كملنا وخرجنا للحوش، والبساطه هي كل شيء. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها وتقولوا لنا في les commentaires. الله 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 الله، بارد بارد بارد. الله الله. وريحتي قطران. هاتي نشرب، هاتي عطشت. القطران الشيرات، ها ريحه القطران الشيرات اللي تبغي. هنا نفطروا. واش نقولوا في الاخير امي؟ كل اللي وحده دخلت القناة واش نقول لها؟ نقول لها مرحبا بك، واللي ما دخلتش نقول لها اشتركي وفعلي زر الجرس لكي يصلك كل جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء في الفيديو القادم إن شاء الله. إن شاء الله. نسلم عليكم كامل ونقول لكم صحيتوا على التعليق نتاعكم. بزاف اللي دخلوا وكامل راهم يشكروا فيك، وكامل اللي بغوك يقولوا لك أمي. أنا أمكم كامل وأنتم أولادي كامل. شوفوا هذا الخير اللي رانا فيه، الله يبارك ما شاء الله. من راكم معايا شيرات هكا أمي؟ ربي يرزق كل وحده ان شاء الله، ان شاء الله ربي يرزقكم الشيرات الشيء اللي تمنى.